السلام عليكم أحباب المشاهدين، وأهلا فيكم بقناة إيهاب بلانيت. اليوم بدي اقترح عليكم طريقة سهلة وسريعة وغير مكلفة لصنع كرات مقرمشة مغلفة بالشوكولا. بيلزمكم كرات ال corn pops متوفرة بأي سوبر ماركت، وشوكولا على حليب. بدوب الشوكولا على البخار. بحرك حتى يدوب الشوكولا كليا وما يقعد فيه تكتلات. بعدين بشكل كرة بعود سواك، بغمسها بالشوكولا، وبوضعها بشكل متباعد على ورقة الزبدة. هالطريقة بتمكنكم من صنع كمية هائلة بكلفة رخيصة جدا. إذا بعد التغميس بالشوكولا بوضعهم لحوالي ساعة بالبراد، بعدها بيصيروا جاهزين للأكل. وهالنتيجة بعد التبريد. هلأ بدي أسحبهم من العيدين ودوقهم وأعطيكم انطباعي. كتير طيبين أعزائي المشاهدين، كتير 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 طيبين. شوفوا المنظر بأحلى من الداخل. لكون معكم صادق، النكهة مش متطابقة 100% مع الجاهزة اللي بتشتروها، بس لذيذة جدا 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 وجديرة بأنها تتجرب. بشكركم للمشاهدة. للمزيد من إيهاب بلانيت اضغطوا الرابط أدناه أو فتشوا في اليوتيوب تحت إيهاب بلانيت كلمة وحدة، وما تنسوا الاشتراك وال share. إلى اللقاء.